Salam alaikum, bienvenue dans ma chaîne Al-Matbakh. Aujourd'hui, حبيت نكمل toujours في les remèdes naturels la grippe, الكحة، la bronchite اللي دارت حالة في هاد لي جور هادي، ولا غير جيتي كوم نعرف شوية لي غوسيت دو غرومير خلاتهم لي يما الله يرحمها، ليزا ترانسمي بارابور هي تاني سي بارون. دونك ديريكتومون بلا ما نطول عليكم نديرو اون اومليت بالثوم. هاوليك اون اومليت بالثوم. دونك واش نقولكم، الثوم سي ان انتيبيوتيك ناتوريل، دونك اون بون كونتيتي ولا قدرتي تاكلي راس تاع الثوم. انايا درت هنايا بخاص راس صغير، راس تاع الثوم بلا دو راس تاع الثوم، زوج تاع راس تاع الثوم، و دو بريفيرونس يكون الثوم هذاك لاي هذاك يكون لو روج هذاك تاع قبيل، لو روج لو فغي هذاك الريحه تاعو فور، مي هذاك سي المية. دونك انا بوزوان الثوم، انا بوزوان البيض، انا بوزوان ابخي لو ميل، لازم يكون العسل الحر، زيت الزيتون باش نطيبو، شويه تاع الملح. سا دوموند با بوكو دو شوز. ديريكتومون نبداو كيفاش ندير. دونك فوالا ديريكتومون نبداو بالبيض نتاعي. اون اومليت بالثوم، جو سي بلي كليكو نتاعها الي ان بو ديفيسيل، مي جو فوز اسور كو يما افون كي كانت تمرض ما تشربش دواء، تشرب داك الثوم هذا. سي با اون ريزون نقولك باش ما تشربوش دواء، بوفي لي فير او ميم طون. اون بانسي تاع الملح غير بوندون 3 جور 2 جور 3 جور هي تاكل هذا. بون ماتان تاكلو من بعد تروح ترقد. نكمل كاع الثوم هذا نوريكم كيفاش نديرها. دونك فوالا نحاولك البيض نتاعي كسرتوه اون سامبل اومليت، ماشي زعما حاجه كومبليكي، كسري برك البيض هكذا. ديريه هكذا بوندون 3 4 جور، الماتان هكذا، ولا في الليل ولا سيبورتيتي. دونك تشربيها بك اون تيزان، ومن بعد تروحي ترقدي ديريكتومون، باسكو كي تاكلي هذا تعرقي، تكون عندك لا فيير تعرقي. دونك ما تخلعيش نورمال، او كونطرير تصبر بليك المرض خرج لك. ميم اللي ينحي هذيك البو هذاك جوني يجي من الفم ينحي هذا. دوكا نروحو نطيبوه، نطيب بريباري المقله تاعي. دونك فوالا ديري المقله تاعك تسخن نورمال، ديري عليها زيت زيتون هكذا، تجي شويه بون كونتيتي، واحد هكذا 4 كويار تسخن، ما تخليهاش تسخن مليح. ندير هذه لميت نتاعي، دوك نطيبها. Je sais que le goût تاعها il est un peu fort bizarre, mais ولا غير سافو لا بين. قلت لكم جربوها، مي ماشي اون سيت فوا، جربوها على 3 ايام ولا 4 ايام، ومن بعد جاماي بيان تردوني الخبر اسكيا اون اميليوراسيون ولا ما كانش. قلت لكم ولا غير مون غران بير كان ياكل هكذا، il est né en 1828. دونك ما مير هي تاني تاكل هكذا. قالت لنا بكري والله ما عندهمش ميم با المساكن لي ميديكامون، دونك
هي اللي قاتلها لي. ان شاء الله ولا غير جو في اسيي بارطاجي كاع لي غوسيت كو مي كغون بارون خداولي. مازال ندير لكم دوطخ اومليت ثاني ستاغومات تاع لا غريب هذه اللي دارت حنا، باسكو دوكا ولينا حتى نشربو لوا وما نضربش. دونك انا درتها اليوم سي مون ماري في مالاد، ان شاء الله برك يقدر ياكلها باسكو انا ناكلها نورمال جو با انا با لابيتود لي كونفور هذا. دونك كي ديريها تاكليها تروحي ترقدي تشربيها افيك اون تيزان. هاولي طيبتها. دونك essayez de prendre même les 2 cuillères اللي كاين الزيت هنايا تجيبو كلش هكذا، ما تخلبيش زيت الزيتون هذا باسكو يما الله يرحمها تاكلها افيك اون كويير، قالت لي لازم الزيت هذاك ثاني تاكلو. دوك نوريها لكم في صحن التقديم. دونك فوالا هاوليك لوملات تاعي تاع الثوم طابت. دونك قلت لكم كي تفرغوها بالزيت هذاك تاع زيت الزيتون. قرب لكم شويه لا كاميرا. دونك تسقيوها بالعسل، هاوليك ديروا اون بون كونتيتي هكذا. كي تكون سخونه لازم هكذا سي العسل اوبليجي العسل يكون في الدار. وتاني تاكلوها تشربوها افيك اون تيزان نورمال ما فيرفين. تاني هذه تاني بالعسل جوست باش نقولكم برك كي تاكلو هذه ما تشربوش الماء، دو بريفيرونس تاكلوها في الليل تروحوا ترقدوا ولا الصباح ما تشربيش الماء اون دومي اور ابري روحي شربي. مي المومو هذاك ما تشربيش الماء باسكو كي تشربي الماء لي فيه هذاك تاع الدواء هذه تروح. هاوليك ولا غير تري بون روسيت فاسيل ا رياليزي. قلت لكم شوفوا الزيت هذاك مع الميل تشربيه تاكليه لا فان بلا كويير. سي كيك شوز دو فاسيل ولا غير جامري بيان تسيو ولا سي فو جامري بيان تكتبوا لي في لي كومونتير تاعكم ولا كاين النتيجه جامري بيان تفرحوني تاني او موا ما نكتبش عليكم. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Inch'Allah, je vais essayer de vous donner les remèdes naturels. On m'a transmis. Je ne veux pas les garder pour moi. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Au revoir et merci.